السلام عليكم. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون عن التراك الماجنتيك او الماجنتيك تراك. لو انت بتشوفنا لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدا. اول حاجه هنشوفها مع بعض عود التراك الماجنتيك، شكله ايه، مقاسه ايه، بيركب ازاي، الحاجات اللي انت محتاجها عشان تجمع العود ويشتغل، واخر حاجه خالص ان شاء الله هتكون مرحله التركيب بتاعه. ده شكل عود الماجنتيك بتاعنا. طبعا لما بتكون لسه جايبه بيكون متغلف بالبلاستيك زي كده. اول حاجه بتعملها بتشيل البلاستيك اللي على العود. ده شكل العود بتاعنا. طبعا العود بتاعنا بيكون ليه حفتين اتنين من اليمين ومن الشمال، تقريبا بتكون سنتي ونص، بحيث الجبس يركب كده من اليمين ويركب كده من الشمال. وده الفراغ او المكان اللي بيركب فيه قطع الديكور بتاعتنا. طبعا اللي على الوش ده كفر، الكفر ده بيتشال بسهولة زي كده. ده شكل العود من الداخل. الكفر ده دوره كله ان هو بيحمي لك العود من الداخل، ان ما يقعش فيه معجون او دهانات او حاجات زي كده اثناء التشطيب. يعني اثناء التركيب لازم تقفل الكفر بتاعه. طيب خلصت تركيب ودهانات وفينش وكده، بتشيل الكفر ده وبترميه اصلا، انت مش محتاجه، بحيث بتركب قطع الديكور او الحاجات اللي هتشغله في المكان ده. طبعا العود بتاعنا بيكون جواه كابلين اتنين بلاستيك في الجنب، وفي شريحة صاج تحت في آخر العود، وفيهم طبعا من الداخل زي مكان للكهرباء. الخطوة اللي بعد كده عشان تدي كهرباء للعود الماجنتيك لازم تجيب حاجة اسمها ماجنتيك تراك باور سبلاي. ده باور سبلاي. الباور سبلاي ده هو اللي بيدي كهرباء للعود الماجنتيك. طبعا ده 200 واط. طبعا في منه واطات مختلفة. انهي واط مناسب ليك؟ انت هتجيب الواط بتاعك بناء على قطع الديكور او عدد قطع الديكور اللي انت هتركبها في العود. على سبيل المثال دي قطعة ديكور هتركب في عود الماجنتيك، تمام؟ القطعة دي عبارة عن كشاف. على سبيل المثال ده اول كشاف او اول قطعة ديكور هتركب في العود. القطعة دي مكتوب عليها 30 واط. ده سبوت 30 واط. ماشي، هتركب كام واحد بقى؟ بناء على عدد القطع اللي انت هتركبها مع جمع عدد الواط بتاع قطع الديكور اللي انت هتركبها، في الحالة دي بتبدأ تحدد محتاج باور سبلاي كام واط. وصلت؟ وده شكل الباور سبلاي بتاعنا. الباور سبلاي في منه طبعا بيكون ليه زرار من الجنب. الزرار ده بتضغط عليه اثناء تركيب الباور سبلاي في عود الماجنتيك. طبعا هو ده اللي هيدي كهرباء لعود الماجنتيك. بكل بساطة بيبقى خارج منه سلكين اتنين كهرباء. ليه؟ لان العود الماجنتيك ما بيشتغلش غير على مفتاح واحد. في احيانا بيكون باور سبلاي بثلاث فرد سلك، بتبقى في واحدة منهم ملغية بتشغل فردتين اتنين سلك. وفي منه زي ده ملوش زرار اثناء التركيب. ده بتظبطه جوه العود وبتركبه، بتدخلها جوه العود كده، طلعها برضو بنفس الطريقة. تمام؟ الموضوع بسيط جدا. وبتقرب طبعا الباور سبلاي بتاعك لنهاية العود زي كده، بحيث فردتين السلك دول واحدة كهرباء وواحدة أرضي. هو إجباري بيشتغل على مفتاح واحد. بتجيب طبعا أي فيشة كهرباء أو أي فردتين سلك كهرباء وتركبه في الفيشة بتاعة الكهرباء زي كده. طيب انا دلوقتي اديت عود الماجنتيك كهرباء. طيب السؤال هو عود الماجنتيك في الوقت الحالي بيكهرب؟ لا طبعا ما بيكهربش. لو حطيت ايدك جواه مش هتتكهرب ولا هيحصل لك حاجه. ليه؟ لان الباور سبلاي اصلا مشغل على 48 فولت. 48 فولت دي كهرباء ضعيفه جدا، يعني ما بتكهربش حاجه اصلا، يعني مش ممكن تكهربك. فتستخدمه براحتك، تحط ايدك، تحط اي حاجه، مش هتفرق، مفيش كهرباء. تمام؟ وبتجيب الكشاف او قطعه الديكور بتاعتك او السبوت ايا كان، وبتبدا تركبه جوه العود. طبعا اغلب السبوتات او قطع الديكور بيكون ليها زرار من الجنب كده، بتضغط على الزرار ده وبتبدا تركبه في العود الماجنتيك زي كده. تمام؟ طبعا الكشاف بتقدر تحركه في اي اتجاه، يعني مش لازم يبقى جنب الباور سبلاي، يعني تجيبه كده توديه كده براحتك. طبعا ممكن تقلب الكشاف، ممكن تلف الكشاف وتحرك في كل الاتجاهات زي ما انت عايز.
ودي كانت الحاجات المطلوبة عشان عود الماجنتيك ده يشتغل. هو الموضوع بسيط جدا، باور سبلاي، حط قطع ديكور زي ما انت عايز، بس تجيب الباور سبلاي الواط بتاعه يكون كبير عشان يستحمل يركب معاك قطع ديكور كتيرة او بالعدد اللي انت عاوزه. تمام، نبدأ نفصل. هات الكفر. عملت اللي انت عايزه او خلصت تجربة براحتك، بتبدأ تقفل الكفر ده تاني. الكفر ده مهم جدا وتحافظ عليه عشان هو اللي بيحمي لك العود اثناء مرحله التشطيب. بعد ما بتخلص تشطيب خالص للشغل، سواء تركيب او معجون او دهانات او بتبدا تشيل الكفر ده، بس المره دي بتشيله وبترميه بقى خلاص. بص يا فنان، في حاجه بسيطه، في عيب بسيط بالنسبه لعود الماجنتيك اللي موجود هنا في مصر. طبعا العود ده مستورد، هو في عيب بسيط. ايه هو؟ ان تخانه عود الماجنتيك او الارتفاع بتاعه، التخانه او ارتفاع المكان اللي هيركب فيه لوح الجبس مش نفس تخانه او ارتفاع او سمك اللوح بتاعنا. احنا اللوح بتاعنا تخانته 12 مللي ونص. لما بتركب شريحه الجبس على حافه عود الماجنتيك زي كده، بتتفاجئ ان في تخانه ما بين لوح الجبس وما بين عود الماجنتيك. طيب موجود تخانه وانت لسه ما عملتش معجون، لما هتحط معجون هيحصل ايه؟ اثبته في الجبس بس ولا اثبته فوق في عود الاوميجا بمسامير تك؟ المسامير التك في الحاله دي مش هتنفع، لان هي هتزود التخانه. على سبيل المثال هجيب المسمار التك وابدا كاني هثبته في عود الاوميجا فوق زي كده. تخيل ان انت ثبته فوق في عود الاوميجا على نفس الوضع ده، ان انت قطعت في الاوميجا كلها ورحت مثبت العود في الاوميجا بمسمار زي كده. تيجي تركب اللوح يديك تخانه اكتر. طب الحل ايه؟ الحل ان هو ما يثبتش فوق في الاوميجا بمسامير تك، الحل ان هو يثبت على الجبس فقط عشان تقل التخانه دي باي شكل ما. هنبدا دلوقتي في مرحله تركيب عود الماجنتيك. اثناء التركيب بتعمل الشبكه الفلات بتاعتك عادي، بتقطع بالصاروخ، بتشيل اي اوميجا وسي فوق عود الماجنتيك، وبتبدا تركب عود الماجنتيك بتاعك وانت بتركب الجبس بتاعك عادي خالص. طب لو انت السقف بتاعك خلصان مفيش مشكله، بتحدد المكان اللي هتركب فيه الماجنتيك وبخيط العلام بتحدد القطع بتاعك. طول العود طبعا احنا قلنا 3 متر، بتشيل شريحه جبس بالمقاس اللي انت عايزه، 20 سم 30 40 زي ما انت عايز. زي كده بتشيل شريحة الجبس اللي انت عايزها، بتقفل حوالين العود بتاعك بشرايح جبس نظيفة، مش لازم تركب نفس القطعة اللي خلعتها. بتجيب المتر بتاعك وبتبدأ تقيس مقاس العرض بتاع عود الماجنتيك، بتشوف المقاس ده كام ايا كان المقاس، هو بالظبط 5 سم ونص. انا بالنسبة لي بقطع 10 سم في الاوميج وفي السيهات بحيث العود بتاعي يركب مستريح. ليه؟ لان انا مش هثبته في الاوميجا بمسمار تك، لان مسمار التك هيعمل لي تخانة، هيخلي الجبس يبقى نازل اكتر من الماجنتيك. احنا عايزين نركبه يساوي الجبس. انا هقطع 10 سم في الاوميجا من اول الجنب لاخره. المهم ما ينفعش يبقى فوقيه ولا اوميجا ولا سي. قطعت عواد الاوميجا والسيهات بتاعتي، بتجيب شريحه جبس وبتبدا تثبتها في كل قطع الاوميجا اللي انت مركبها. على سبيل المثال الفراغ ده 20 سم، هبدا اثبت الاول شريحه 8 سم للجنب ده. ده شكل شريحة الجبس بعد ما بتركب. طبعا عود الاوميجا اللي ماسك شريحة الجبس المهم ان هو يكون اقل من شريحة الجبس بحوالي 2 سم عشان ما يصدش في حرف عود الماجنتيك. الموضوع بسيط جدا، بتجيب عود الماجنتيك بتطلع تركبه من فوق شريحة الجبس بحيث حرف او حافة عود الماجنتيك تبقى فوق لوح الجبس، وبتبدأ تثبته بالمسامير عادي خالص. كده كده وزن العود خفيف مش تقيل. وده شكل عود الماجنتيك بعد ما بيتثبت كده. انا ثبت اول جنب فيه. طبعا انا لو كنت ثبته في حرف عود الاوميجا بمسمار تك كان هيعمل فرق في الجبس عالي جدا، فيفضل ان هو يتثبت في الجبس فقط.
كل اللي انت بتعمله ان انت بتشيل بداية الكفر بتاع العود زي كده، بحيث بتدخل فردتين سلك كهرباء من بدايه العود زي كده عشان الكهرباء يوصل منهم الباور سبلاي. بتبدا بقى تجيب المتر بتاعك وبتقيس الفراغ ده اللي هو من اول الجنب ده لحد نهايه العود، بتشوف المقاس ده كام وبتقطع شريحه جبس على قد المقاس ده وبتطلع تركبها عادي. وكده العود بتاعنا يكون ركب، هنبدأ في مرحلة المعجون. طبعا بنيجي على الفاصل اللي ما بين الفلات وما بين شريحة الجبس اللي احنا ركبناها، وبتركب شريط شاش وبتمعجن عادي خالص. وده الشكل النهائي بعد الفينش.